عسلامة، أنا خليل واليوم باش نحكي على تاريخ تونس. كل مرحلة تعديت بها تونس باش نحاول نفسرها بغيفمون فيديو. باش نمشي كرونولوجيكمون من 8000 قبل الميلاد للريفوليسيون في 2011 وباش نحاول نجاوب على الأسئلة هذه. شنو المكونات الأساسية للهوية التونسية؟ كيفاش نبسطوا ونلخصوا المراحل العديدة نتاع آلاف السنين اللي تعدت بهم تونس؟ شكون هم لي بيرسوناج اللي أثروا على مسار تاريخ تونس؟ كيفاش استفادت تونس من مختلف الحضارات الأخرى؟ تونس سي ان كارفور دو سيفيليزاسيون، تعداو علينا برشا حضارات. ميم سي فما دي هيستوريان اللي ما يحبوش الكلمة هذه خاطر يقولك ان كارفور هو بلاصة يقفوا فيها شوية ويتعداو، اوغ احنا اللي يجي يقعد بالباهي، ودونك يقول تونس اي بلوتو ان بيرسو دو سيفيليزاسيون. وهذه غيزون بارمي لي غيزون اللي اون بو با سيدونتيفي لحضارة واحدة. باش نبدا نحكي على ليستواغ في تونس وقت اللي لي زومان ولاو اناتوميكمون كيف ما العبد نتاع توا. 8000 سنه قبل الميلاد نلقاو دو سيفيليزاسيون في تونس. لا سيفيليزاسيون ايبيرو موروسيان، الحضاره الايبيروموريه واللي هي بالاخضر، ولا سيفيليزاسيون كبسيان، الحضاره القبسيه اللي هي بالبلوسيان. لا سيفيليزاسيون ايبيرو موروسيان باش نحل عليها اون بتيت بارونتيز خاطرهم كانوا اكثر موجودين في الجزائر وفي المغرب وشويه في النورد ويست نتاع تونس. ان فيت لادي ان لو بلوز انسيان اللي نجموا يدرسوه في الافريك هو نتاع ليبيرو موروسيان، وهذا لشنو كانوا يشبهوا لي زيبيرو موروسيان وطولهم اون موين 1.73 متر. توا باش نتعداو للسيفيليزاسيون كبسيان ما بين 8000 و 4500 قبل الميلاد. La civilisation capsienne بدات في les alentours de Gafsa. D'ailleurs التسمية كبسيان جاية من قفصة. قفصة باللاتان هي كبسة. توا باش نحكيو شوية على المود دو في دي كابسيان. في الوقت هذاك ما كانش فما اغريكولتور، ودونك لي كابسيان كانوا اسونسيالمون دي شاسور كويور، صيادة وجماعة ثمار البعلي. كانوا يستعملوا لي بيير تايي جينيرالمون ان سيليكس الصوان للمصيد، القطفان الثمار وقصان الاشجار. كانوا يصطادوا الغزال لي زوروك اللي هما لي زونسيتر دو تو لي بوفان، هما انقرضوا في 1627، والارانب البريه. وكانوا ياكلوا برشا البابوش. ان فيت من اكثر لي ديبو اركيولوجيك اللي لقاوهم هما لي كوكي ديسكاركو. كانوا يستعملوا لي زو دوتروش بيض النعام باش يعملوا بهم الشرك ولا باش يصوروا عليهم دي غرافور جيومتريك. دونك الفنون عند لي كابسيان، لار فيغوراتيف و لار ابستري، كانت عندها اون امبورطونس كبيره ويتحسبوا اول لي زارتيست في الافريك دو نور. كانوا يستعملوا لوك روج، لو بيغمون روج هذا اللي تشوفوا فيه، باش يلونوا العظم نتاع لي كادافر نتاعهم، وحتى لي زوتي اللي يستعملوهم كانوا يلونوهم. تلقى نحت على الحجر نتاع حاجات تشبه وجوه الحيوانات ولا وجوه العباد. يقولك لي بتيت بيير سكولتي هذوما كانوا يخليوهم فوقهم كبورت بونور، ولا زادا يقولوا تنجم تكون حاجه تابعه للريليجيون تاعهم. هكاكا بون منعرفوش بالباهي وما عندناش برشا معلومات على الريليجيون تاعهم. اما دو توت فاسون les origines de l'art partout dans le monde ont des fonctions magiques ou religieuses. حبيت نقول زادا اللي لو بلو فيو سكوليت اللي لقاوه في تونس لقاوه في عين مدرشم اللي تشوفوا فيها هنا في التصويره، واللي هي في شيرة فريانة. السكوليت هذا نتاع عبد كابسيان و il remonte à 5000 ans avant Jésus-Christ. توا باش نتعداو للبيريود ما بين 4500 و 1101 قبل الميلاد، واللي بدات بلا ريفولوسيون نيوليتيك، ثورة العصر الحجري الحديث. وقتها العبد ملي كان يعيش بالصيد ولا يعمل أكثر على الفلاحة، على تربية الماشية، ولا يعيش في بلاصة واحدة. في الوقت هذا صار ان موفمون ميغراتوار دي بربر من ليست اي سورتو من ليبيا لتونس. ودونك لي بربر هذوما اللي يقولوا لهم لي ليبيان ولا اللوبيين، ils ont dominé le territoire tunisien. وتوا باش نحل بارونتيز على لي بربر. بربر كلمة جاية من عند لي غريك بربروي et qui signifie ceux qui ne parlent pas le grec. وكانت التسمية هذه أعطاوها للسكان نتاع لافريك دو نور.
اما العباد هذوما كانوا يسميو رواحهم الامازيغ، واللي هي معناها العباد الاحرار. دونك ما بين 4500 و 1101 قبل الميلاد، ومع الاستقرار نتاع الامازيغ في تونس وتربيتهم الماشيه، ولاو لي هيستوريان يسميو السكان نتاع تونس الكل بما فيهم لي كابسيان لي ليبيان ولا ليبيك. ليبيان c'est un terme اللي استعملوه surtout les historiens grecs pour désigner la population de l'Afrique du Nord qui avait la peau claire. يقول لك زاده لي ليبيك هذوما فيهم برشا اللي عينيهم زرق وشعرهم اصفر، وهذوما تصور هما لا ريبريزونطاسيون تاع لي ليبيان عند لي ايجيبسيان في 1297 قبل الميلاد. في 1101 قبل الميلاد جاونا لي فينيسيان. لي فينيسيان اللي هما سكان لبنان توا كانوا دي نافيغاتور دي كوميرسون كبار في الميديتيراني ويتعاملوا برشا مع اسبانيا. دونك واحد من لي باركور نتاعهم كانوا يخرجوا من تير في لبنان ويمشيو لكاديكس في اسبانيا. وأوتيك كيف ما تنجموا تشوفوا هنا بالاحمر في الوسط تجي ما بين تير وكاديكس، واللي هي موجوده 30 كيلومتر نور دو تونس. في الوقت هذاك كانت تعطي طول على البحر. أوتيك ولات اون ستاسيون لي فينيسيان يعملوا فيها الاسكان نتاعهم و ils échangent لي مارشانديز قبل ما يتعداو لاسبانيا. ودونك هما اسوا أوتيك وعملوا فيها برد. من بعد بشويه بشويه ils se sont installés في أوتيك مع لي اوتوكتون اللي غادي، لي ليبيان اللي كانوا يسكنوا غادي، ولاو يعيشوا مع بعضهم. الاختلاط هذا ما بين لي فينيسيان ولي ليبيان خرج اون سيفيليزاسيون جديده، لا سيفيليزاسيون بونيك، الحضاره البونيقيه. والناس ولات تتكلم بلغه واحده جديده ديريفي برينسيبالمون من الفينيسيان. دونك أوتيك هي اقدم فيل بونيك، ودايوغ يقولوا لي أوتيك en langue punique معناها فيل ancienne. Pendant 3 siècles أوتيك تطورت وولات un des comptoirs commerciaux indispensables entre l'Orient et l'Occident. Donc récapitulons، حكينا على لي كابسيان، حكينا على لاندستري دي بيير تايي نتاعهم، حكينا على ماكلتهم، حكينا على الكوتي ارتستيك اللي عندهم. لي كابسيان قلنا من 8000 ل 4500 قبل الميلاد، مش معناها انقرضوا في 4500، اما جي ان فلو ميغراتوار امبورطون من ليبيا لتونس اندمجوا فيه لي كابسيان ولاو لي هيستوريان يقولوا عليهم الكل لي ليبيان. من بعد في 1101 قبل الميلاد جاو لي فينيسيان واسسوا أوتيك. لي فينيسيان تخلطوا مع لي ليبيان pour constituer ce qu'on appelle les puniques. باش تقعد أوتيك تحت لي بروجيكتور حتى للفونداسيون نتاع كارتاج في 814 قبل الميلاد. باش نقفوا هنا اليوم، والمره الجايه باش نحكيو على تأسيس قرطاج في 814 قبل الميلاد.